تلعب وسائل المواصلات بمختلف أشكالها دورا كبيرا، ليس في تسهيل حياة الناس فحسب، بل في نمو الاقتصاد وعمران المجتمعات. كانت السكك الحديدية إحدى أهم وسائل المواصلات التي اعتمدت عليها المجتمعات الحديثة، ليس في التنقل فحسب، بل في التجارة ونقل البضائع وربط المصانع بالأسواق. بل يوصف القطار بأنه لعب دورا حيويا في توحيد أمريكا، فالمساحة المترامية كانت تعوق التواصل بين الولايات المختلفة، لكن مع دخول القطار تعززت الصلة بين الولايات الأمريكية، وارتبطت مدن ببعضها ونشأت مدن أخرى على جانبي الخط. من بريطانيا انطلقت أول قاطرة تسير على قضبان في العالم لتفتح أمام البشرية آفاقا جديدة في مجال النقل والحركة، وكانت مصر أول دولة في الشرق وثاني دولة في العالم تعرف هذه الوسيلة للنقل بعد بريطانيا. وقد بدأ التفكير في هذا المشروع قبل حفر قناة السويس بهدف إيجاد وسيلة حديثة لربط البحرين الأحمر والمتوسط، حيث كانت سفن البضائع القادمة من آسيا تفرغ حمولتها في السويس لتنقلها الجمال بعد ذلك برا إلى السفن الراسية في ميناء الإسكندرية على البحر المتوسط. وفي عام 1854 صارت أول قاطرة على أول خط حديدي بين القاهرة والدلتا، ثم حفرت قناة السويس وافتتحت عام 1869 لتربط الشرق بالغرب. غير أن خطوط السكك الحديدية ظلت لها أهمية فائقة كوسيلة للسفر ونقل البضائع داخل مصر، غير أن الطفرة العمرانية التي تشهدها مصر وأيضا الحاجة لمزيد من التواصل التجاري مع دول العالم كلها تحديات دفعت مصر لإطلاق أحد أكبر المشروعات في تاريخها الحديث، خط القطار فائق السرعة. الحكومة المصرية أعلنت عن المشروع الذي سيتم بالتعاون مع شركة سيمنز الألمانية بشراكة مع شركات مصرية، وسيتم المشروع على مرحلتين بإجمالي طول 1750 كيلومترا. المرحلة الأولى من المشروع تبدأ من العين السخنة وحتى العالمين، وستكون بطول 460 كيلومتر بتكلفة 8.2 مليار دولار. ستحصل سيمنز الألمانية على 3 مليارات دولار، أي حوالي 47 مليار جنيه، بينما سيكون نصيب الشركات المصرية المنفذة في المشروع 5.2 مليار دولار. اتفاق المرحلة الأولى بتكلفة 3 مليارات دولار مع شركة سيمنز يشمل إنشاء القضبان والوحدات المتحركة كالقطارات والعربات والأنظمة والصوتيات والسيطرة والتحكم وغيره، بالإضافة لتقديم خدمات الصيانة لمدة 15 عاما. أما القسم الثاني من التكلفة والتي تبلغ 5.2 مليار دولار فستكون من نصيب الشركات المصرية التي ستقوم بعمليات الحفر وشق الطرق في الجبال وتوريد مواد الإنشاء وإنشاء المحطات وإنشاء الأسوار. وبحسب وزير النقل المصري سيتم تسديد المبالغ لشركة سيمنز بعد 6 سنوات من بدء المشروع وعلى مدار 20 عاما. ستبدأ المرحلة الأولى من المشروع من مدينة العين السخنة على ساحل البحر الأحمر وحتى مدينة العالمين الجديدة بالساحل الشمالي للبحر الأبيض المتوسط، مرورا بالعاصمة الإدارية الجديدة ومدينة 6 من أكتوبر ومحطة سكك حديد الإسكندرية الحالية ومدينة برج العرب. هنبدأ بخط العين السخنة العالمين الجديدة مرورا بالعاصمة الإدارية الجديدة والقاهرة الجديدة وبأكتوبر وبإسكندرية وبرج العرب ثم العالمين الجديدة. ده أول خط تقريبا طوله 460 كيلو، ما يعني أن القطار مع ربطه للمدن الجديدة سيربط أيضا بين ساحلي البحر الأحمر والبحر الأبيض المتوسط، وهو خط تجاري شديد الحيوية بسرعة 250 كيلومترا في الساعة، خصوصا مع وجود خطوط في المنطقة تسعى لمنافسة قناة السويس المصرية. بالتالي سيكون القطار المصري فائق السرعة ميزة إضافية مع قناة السويس تعزز تنافسية مصر كممر عبور للتجارة العالمية، خصوصا أن وزير النقل المصري أكد أن الخط الجديد سيقوم بنقل البضائع أيضا، وأنه سيربط موانئ مصر ومناطقها الصناعية ومناطق التنمية الجديدة. النقل هو شريان الاقتصاد، ولعل الميزانيات الطائلة التي تنفقها الدول لربط مدنها ومد جسور التواصل التجاري مع العالم هي العامل الأهم في النمو الاقتصادي وتعزيز التنافسية العالمية. ومع مشروع خط القطار فائق السرعة تسير مصر على الطريق الصحيح لاستكمال نهضتها